ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غنقدم معكم الشناك المنزلي اللي كيجي زوين لا في المذاق لا في المنظر. هنا غادي نحتاجو 2 كيسان ديال العنبه ديال الحليب يكون دافي، وغنحتاجو نص كاس ديال السكر ومعلقه كبيره ديال الخميره. هنا غادي نفرغ ديك 2 كيسان مع ديك نص كاس ديال السكر السنيده، غنخلي منه شويه وغندير الخميره المعجونه يعني معلقه كبيره، وغادي نخلطهم مزيان. نجيب داك الخليط اليدوي ونخلطوا الكل مزيان مزيان مزيان. هذا هو السر باش الشنيك كيجي مفشفش وزوين، يعني هذه القاعده الاولى ديالو. صافي غادي نخلط هادشي كامل مزيان، ومن بعد غنزيد عليه 2 كيسان ديال عفوا 2 كيسان ديال الطحين من بعد ما نكونوا غربلناه. ها هو الكاس الاول وغنزيد الكاس الثاني. صافي عاوتاني غادي نخلطهم بداك الخلاط اليدوي. ها هو غادي نخلطهم مزيان، غيكون عاوتاني تاو بحال شكل البغرير. صافي نخلطو مزيان مزيان، حيت هذا هو السر باش كيخلي يعني الشنيك ديالنا كيجي زوين، يعني هذا كتساعد في الاختمار ديالو. صافي هانتوما واش كيكون خفيف. هنا غادي نجيب بابي السلوفان وغادي نغطيه نخليه واحد 10 دقائق يخمر. نغطيو مزيان بالسلوفان، ما كان السلوفان نديرو غير بلاستيك عادي، ما كانش متوفر. مهم نخليهم واحد 10 دقائق يخمر. صافي غادي نخليه وغادي نرجع ليه ان شاء الله من بعد داك 10 دقائق. ها هو هنا من بعد ما اختمر، يعني شوفوا هذاك الصهد اللي كيكون ديال الحليب اللي كنكونوا درناه دافي. صافي من بعد غادي نجيب عاوتاني هنا معنا راس معلقه ديال الملحه، واحد شاصيه ديال الفاني، ونص كاس ديال زيت المائده، وعندنا هنا معلقه عامره ديال الخميره الحلوه. هذه راس معلقه ديال الملحه، وهنا معلقه صغيره ديال خميره الحلوه، وشاصيه ديال الفاني. ضروري هاد شاصيه ديال الفاني باش كتعطي ديك النسمه ديال الفاني زوينه فيه. صافي من بعد غادي نكب داك الشاصيه وغنخلط عاوتاني كلشي مزيان. هانتوما شفتوا من بعد ما اختمر كي كتولي العجينه ديالنا. صافي غنخلط مزيان، ندخل داك الزيت في داك الخليط. هنا من بعد غادي نبقى نزيد الطحين شويه بشويه، يعني هنا ما غادي غرضنا ماشي غنديروها ثقيله، تكون خفيفه العجينه بزاف. صافي انا غادي نزيد يعني الطاسه الاولى وغادي نخلط. انا ملي كنخلطوا هذا الخليط ديال هاد العجينه، يعني ما كنخلطوش بشويه، كنخلطو كنبقاو نضربو في العجينه بحال اللي كنديرو بحال غادي نديرو السفنج. يعني غرضنا ان العجينه نبقاو نضربوها، غنخدمو بحال هاد الطريقه هادي، نخلطو بحال هاد الطريقه. يعني العجينه غيبقى القوام ديالها بحال هكاك. غادي نزيد شتا باقا يعني خفيفه بزاف، زدت لها واحد شويه ديال الطحين، يعني الطحين عندنا ميزاننا، حنا ماشي غرض ديالنا غنديرو عجينه. صافي ها هي هنا شوف كنخلطها بديك الطريقه، وعاد نعاود نغطيها ثاني بداك السلوفان. وهنا غادي نخليها 15 دقيقه. الاولى خليناها خمرت 10 دقائق والثانيه 15 دقيقه. هي من بعد ما خمرات غادي نحيد عليها هذاك السلوفان وغنرش عليه شويه ديال الطحين.
غير شويه الطحين باش تساعدنا ما تلصقش لنا في يدينا. صافي هي من بعد من رشيتها بشويه الطحين انا غنهزها، شتي كي كتكون كتلصق في اليد. من بعد هنا ضروري هاد العمليه هذه نستعانوا بالطحين مزيان باش ما تلصقشنا على طاوله العمل وتعذبنا في الخدمه. يعني هنا غندير رش الطحين ونعاود عاوتاني نهزها ونرش عليها الطحين. اللي ما بغاش يدير الطحين خافها تقص ليه، اللي كان عنده متوفر نشا يعني بالكثره يديرو. صافي هنا غنبقى بحال نقرصها ونهزها ونقلبها باش يعني ندير لها الطحين مزيان. صافي هنا غنبقاو نقرصوها، من بعد غنستعملوا بالمدلك ضروري باش نسرحوا العجينه. يعني نخدموها بهذه الطريقه دي ما نخافوش، يعني الاساس اننا نديروا الطحين باش ما تلصقش لينا. صافي غنجيب الدلاك وغنبدا نسرحها، ويا ريت نسرحوها على شكل مربع باش تساعدنا في العمل. صافي هنا غادي نكمل يعني التليق ديال العجينه، وكل مره كنقلبها باش كنشوفها واش غتلصق ليا على طاوله العمل. صافي من بعد ما طلقناها مزيان بداك الدلاك على شكل مربع، هنا غادي نجيب الزبده وغادي نديرها عليها من الفوق. يا ريت تخدموا بالزبده ديك ديال الحك، اي زبده كيف ما كانت متوفره عندك في الدار ديال الحلوه. صافي هنا غادي ناخذ الزبده وغادي نسرحها عليها كامله. صافي هنا غنزيد الزبده ونبدا نسرحها، نبدا نحطها على الجوانب كاملين. يعني هنا غادي نحطوا الزبده في القناه كاملين، ما نخليو حتى شي بلاصه خاويه بلا زبده، ولا شفنا شي طرف يعني حطيناه كبير نقصوا منه. صافي هنا غادي نحط يعني الزبده ديالنا. صافي من بعد ما كملنا الحطان ديالها غنبدا نتني الجناب بحال اللي كنتنيو مسمن. صافي هنا نبقى نتني الجناب حتى نكملها كامله. يعني هانتوما شوفوا رغم اننا درت الطحين بزاف لصقت ليا يعني في طاوله العمل. صافي هنا نبداو نجمعوا بحال هاد الطريقه هذه. يعني دابا مع الحال اصلا سخون والزبده يعني والعجينه مرخوفه بزاف، زائد الزبده يعني حتى هي من المساعدات كتكون سخفانه. صافي هانتوما عاوتاني عاود ترشيت باش من نعاود نجمع هكا العجينه ما تلصقش ليا. صافي هي من بعد ما جمعناها كنجمع داك الحواشي عاوتاني ديال القناه وكنعاود نجمعها بحال هاد الطريقه هذه وكنحطها هنا. كنحطها كنخليها واحد 5 دقائق على ما نوجد اللاطه ونوجد باش غادي نعمرو الشنيك ديالنا. صافي هنا انا كنسرحها باش عاوتاني من نطلقها بالدلاك. هنا كنطلقها بالدلاك يعني عاوتاني على شكل مربع. هنا البنات سرحوها مزيان العجينه حتى تكون رقيقه، كل ما كانت رقيقه كتكون زوينه. صافي من بعد ما سرحتها على شكل مربع، دابا في هذا الاثناء هذا غنحتاجوا الحشوه ديال الشنيك ديالنا. غنحتاجوا المربى الخاص بالحلوه ديال المشماش، وغنحتاجوا الزبيب واحد السلافه غنكونوا من قبل فسقناه خليناه يرطب باش يساعدنا. وغادي نشفوه مزيان تكونش فيه حتى قطره ديال الماء، يا ريت نديروه قبل ما نخدموا الشنيك ونشفوه مزيان من الماء. انا جبت داك المربى ديالنا ديال المشماش غادي نفرغه فوق العجينه، من بعد غنبدا نسرح بالظهر المعلقه. صافي هنا غادي نسرح بالظهر المعلقه من غنسالي نسرحوه مزيان ونخليو حتى شي قمص خاوي. صافي من بعد ما غادي ندهن الجوانب مزيان وندهنوا يعني العجينه ديالنا مزيان، لاباط ديال العجينه ديالنا مزيان. غادي نجيب داك الزلافه ديال الزبيب من بعد ما نكونوا يعني رقدناه في الماء خليناه واحد ربع ساعه ونشفوه مزيان. يا ريت نخدموه قبل
ونخليه حتى ينشف من الماء باش كيساعدنا في العجينه، كيجي يعني رطب ما كيكونش قاصح. صافي كنفرغوه مزيان على داك العجينه ديالنا ديال الشنيك باش نعمروه بالزبيب ديالنا. كيجي بالزبيب والشنيك زوين، كيجي فيه ديك الحبات ديال الزبيب. صافي من بعد من غنساليه غادي نجيب داك الجناب غنبداو نلويوها بحال شكل الملوي، وغيريت تكون هنايا رقيقه، التلويه تكون رقيقه، يعني ماشي غادي نلويو دوره كبيره، يكونوا بحال هكا التلويات يعني ضعيفين. التلويات يعني يكونوا بحال هكا رقاق، ما نجيبوش دوره كبيره. صافي غنبدا نلوي بشويه بشويه لينا في هذه المرحله، لان تعرفوا الكوفيتير كيبقى يتلصق. ومع دابا شويه الحال سخون، العجينه كتعرفوا كي كتكون حساسه في الحال سخون ماشي بحال البرد. صافي هنا غادي نكمل التلويه ديالها، غادي ندهنها بشويه الطحين، من بعد غنبقى نقادها بحال هكا بيدي. صافي هنا في هذه المرحله غادي نستعينوا بالخيط. اللي بغات تقطع بالموس وكتعرف تقطع وما تخاف يعني بان العجينه تبزت ليها، تقطع بالموس. واللي بغات تساعد تقطيعه جهه يعني تقطيعه زوينه في الخدمه، لا في الخدمه لا في المنظر، تجيب الخيط وتخدم بحال هاد الطريقه هذه، يعني كتقطع لنا بسهوله وما كتعذبناش. هما داك الشنيك من بعد ما قطعتهم صافي بحال هكذا حتى كنكمل المرحله كامله. انا غادي نقطع معكم الثانيه نوريها لكم. انتما كانت كيلوس صافي ها هي كتقطع، ما تخافوش منها، ما يوقع العجينه والو. ها هي كتجي من الداخل، يعني كيجي هذاك الحبه الزبيب كيبانوا. صافي هنا حتى كنكمل كاع المراحل. ها هي الثالثه. صافي هنا غنكمل كاع داك التقطاع ديال الشنيك ديالنا. من بعد غنجيبو لاطا وغنديرو فيها داك بابي كويسون. ما كاينش بابي كويسون دهنوه غير بالزيت مزيان. هنا من بعد ما غنحطوهم بحال الطريقه غادي نبسطها شويه بيديا، ضروري نبسطوها شويه بيدينا باش منها كتعطي المنظر ومنها كتجي داك الشكل ديال الشنيك. صافي شتو الزبيب كي كيكون من الداخل الكوفيتير. صافي انا غنكمل التبساط يعني غير بشويه مع الكوفيتير كيبقى يلصق في اليد. من بعد غنجيب واحد راس معلقه ديال القهوه سريعه الذوبان مع بيضه كامله نخلطو مزيان وندهنو هكا الوجه ديال الشنيك ديالنا باش كيجي داك اللون ذهبي ومحمر. صافي هنا غندهنوهم كاملين، ندهنوهم مزيان مزيان، ما غاديش نخليو شي بلاصه باينه. صافي هنا من بعد ما دهنا الوجه ديال الشنيك في المرحله هذه نكونوا سخنا الفران، شعلناه يسخن لينا شويه باش من ندخلوهم يكون يعني الفران سخون كيساعد على الطياب ديالهم. صافي من بعد ما طابوا حنا خرجناهم من الفران. هنا في هذه المرحله هذه في التزيين غنحتاج نيت هذاك المربى ديال الحلوى، غندهن ليهم وجههم وغادي نزينهم برقائق ديال اللوز. كنتمنى الشنيك ديال اليوم يعجبكم، واللي يعجبو هاد الفيديو ديالي ما ينساش يبارطاجيه ويدير جيم وتابونا عندي باش يوصلوا الجديد. السلام عليكم هاد الساعه.